السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قصتنا النهاردة تبدأ ببنتين أصحاب جيران عايشين في منطقة واحدة، مكان واحد، ومن سن بعض، بيحبوا بعض جدا. من شدة حبهم في بعض دخلوا مدرسة واحدة وفصل واحد. كان لما كل واحدة يجي مكانها في فصل تاني كانوا يطلبوا من المدرسين ينقلوهم في فصل واحد. من كتر حبهم في بعض والقرية بتاعتهم كلها عرفت ان هما الاتنين دول كأنهم توأم، يشوفهم يقولوا اخوات، يذاكروا مع بعض وياكلوا مع بعض ويلعبوا مع بعض. ومشيت معاهم الأيام والسنين على كده، من مرحلة الابتدائي والإعدادي والثانوي، حتى لما جيت تنسيق ودخلوا كلية، دخلوا كلية واحدة مع بعض. طبعا هما الاتنين كان في واحدة فيهم أجمل من التانية شوية، بس ما كانوش بيتكبروا على بعض ولا أي حاجة، بالعكس كانوا فولة واتقسمت نصين. معروف ان مرحلة البنات والولاد لما يدخلوا الجامعة، مثلا دي اعجبت بشاب، ده شكله حلو، ده مش عارفة ايه. فكان في شاب شكله جميل جدا وغني جدا جدا جدا، كل البنات بتبص عليه وكل البنات اتمنته يكون فتى احلامها. بس صاحبة القصة دي بتقول انا عادي، يعني مش فرقت معانا، كل همي ان انا نخلص تعليمه وبس. وكانت أمنية حياتي إن أنا نتخرج من الكلية، وما كانتش تعرف إن هي تحب أو تعجب بحد وكده. صاحبتها التانية دي كانت معجبة بيه بس ما جالتلهاش. عدت الأيام والسنين والشهور في الكلية وتخرجوا. فجأة من غير مقدمات الشاب ده الغني اتقدم لصاحبتنا اللي هي صاحبة القصة. هي اتفاجئت، بتقول طب انا ما فكرتش فيه او اعجبت بيه او كده، بس كشكل عام وكعريس متقدم يعني ما فيهوش عيوب. يعني انسان متدين، بيصلي، من عيلة كبيرة، غني، بيشتغل، يعني كل الصفات المحترمة فيه. فهي ما فكرتش تقول لصاحبتها عليه غير لما تشوف هتتم ولا لأ. لان معروف ان في المرحله دي كل واحده بيجيها عرسان اشكال والوان، في اللي بيترفض وفي اللي ما بيترفضش. فهي قالت ايه، طب انا هنقولها دلوقتي وممكن يترفض او ما يحصلش نصيب، على العموم خليني اشوف لو في نصيب نبقى نقولها. المهم فابوها سأل عليه وفرحوا بيه ورحبوا بيه، وهي ما رفضتش لان ما لقيتش فيه عيوب، وافقت على الجواز. فبعد ما وافقت اتصلت بصاحبتها فبتحكي لها. صاحبتها طبعا هاجت وصارت وبقيت تزعق فيها، وانت غاية، انت فاكراني هنغير منك، انت فاكرة ان انا هنحسدك، وانت ما تقوليليش ليه من الاول. المهم راحت صاحبتها مقاطعاها خالص. يهديكي يرضيكي سامحيني ارجوكي ما قصديش، عايزة تفهمها وجهة نظرها. مستحيل، الفكرة خلاص ثبتت في مخها ومش راضية تكلمها تاني ابدا. مشيت في اجراءات الجواز واشترت حاجتها وبدأت الشهر اللي خلاص اتحدد فيه الفرح. قبل فرحها بأسبوع بيوم واحد راحت لها البيت وحكت لها اللي حصل، وقالت لها والله انا ما نقصد حاجه، انا كل همي ان انا خفت ان هو يترفض، فقلت نشوف في الاخر. المهم وضحت لها الصوره. بتقول صاحبتي بصت عليا بصه ما فهمتهاش، لا تعرف ان هي بصة رضا او بصة سماح او بصة غيرة، محدش عارف. قالت لها طيب ماشي خلاص مسامحاكي. تمت اجراءات الجواز واتجوزت. وجوزها ما كانش مقصر معاها، كان بيحبها جدا، وكان بيسافر في كل بلاد العالم، لففها العالم زي ما بيقولوا. ما كانوش بيقعدوا في بلد واحدة، كل ما يسافروا مكان ويصوروا بتنزل صورها على السوشيال ميديا. كل ما يجيب لها هدية، وطبعا الهدايا اللي كلها اللي كان بيجيبها لها كان بيجيبها ماركات عالمية. كل ما يجيب لها هدية كانت تنزلها على السوشيال، وكانت أول واحدة تشوف الهدية كانت هي صاحبتها، كانت تبعتها لها هي قبل ما تبعتها للسوشيال ميديا وتنزلها لأصحابها. كانت تاخد رأيها كده لمجرد ان هي يعني ما تقصدش حاجة، هي بتحبها وفاكرة ان صاحبتها هتفرح لها زيها. كانت تقولها ايه رأيك في الهدية اللي جابها لي جوزي، كانت بترد بكلمة واحدة بس، حلوة. بس مكانش بتتكلم في اكتر من كده. المهم
استمرت على كده ورجعت من السفر واستقرت هي وجوزها، بس كان سكنها أو عايشة تقريبا في فيلا. الفيلا كانت بعيد عن بيت أهلها شوية، فكانت دايما صديقتها بتروح عنديها بتسلم عليها تخدمها كده. جت البنت دي حبلت، فكان أول مولود ليها جابت بنت، عدت شهورها على خير، جابت بنت. يوم الأسبوع بتاع البنت وعاملين لها عقيقة، فصاحبتها جابت لها كحل. الكحل ده جات لها حطيه في كحالي بنتك بيه علشان الحسد، ومعروف ان الاطفال بتتكحل هي وصغيرة ومولودة جديد وكده. فبتقول الكحل ده اول مرة نشوفها، ده مش كحل طبيعي. حست ان هو ريحته وحشة وعامل زي اللي بيلسج، يعني مش كحل عادي زي اللي احنا عارفينه. المهم قالت يمكن يكون نوع تاني وانا معرفش. كحلت بنتها بيه، وتاني يوم فجأة البنت فضلت تبكي كتير، ففضلت تسكت فيها الليل كله، وبعدين البنت سكتت ونامت. فخدتها نومتها في سريرها، وصحت الصبح على اساس انها تقوم تعملها الرضعة وتصحيها، فاتفاجأت ان البنت ما صحيتش. عملت الرضعة وراحت لها تصحي فيها لقيتها ميتة. كانت حالة ما يعلم بها الا الله. نفسيتها تعبت جدا جدا واتصدمت وفضلت تبكي وحالتها اتدمرت، وحبست نفسها في الأوضة، حتى جوزها ما كانتش طايقاه من كتر التأثير والحزن اللي حزنته على بنتها. صحيح البنت لسه صغيرة وتقريبا بنت أسبوع أو 10 أيام، بس برضو دي قلب الأم يعني ضناها. المهم هي تجاوزت المحنة دي بصعوبة جدا. كانت صاحبتها بتروح لها كل يوم تقول لها مثلا أساعدك، رغم إن الفيلا كان فيها خدامين، بس كانت تقول لها الحركة والخدمة تخليكي تنسي. كانت تروح لها وتخليها تتحرك وتخدم وكده. وعدت الأيام والشهور، والبنت ربنا كرمها وحبلت تاني، وعدت شهورها على خير وجابت بنت تانية. البنت دي كويسة، ما عملتلهاش أي حاجة. وفجأة صاحبتها كانت عنديها بتحكي لها عن أيام عرسها وأيام الهدايا اللي كان جايبها لها جوزها في فرحها وسفرها في البلاد وكده. فجات لها طب تعالي ننظف اوضتك ونتفرج عليها. فكانت دايما تحب تنظف معاها اوضتها وترتب الهدايا والساعات والخواتم والذهب اللي كان جوزها جايبهولها. فبيتفرجوا، فجت قدامها الالبوم بتاع فرحها فبتفرجها عليه. البنت صحيت في اوضتها، جات لها طيب استنيني هروح اسكتها واجيلك. سابتها في الاوضه وما تعرفش ان صديقتها سرقت صوره ليها هي وجوزها من الالبوم، ما خدتش بالها. وراحت سكتت بنتها ورجعت، وصح صديقتها دست الصورة. المهم عدت الأيام، فجت في يوم جات لها أنا معذورة في فلوس وما لقيتش حد استلف منه غيرك، بس لو سمحتي أطلب منك ما تقوليش لجوزك. جات لها عايزة كام؟ جات لها مبلغ كذا كذا، يعني جات لها على مبلغ كبير. فالبنت اتفاجئت ان هي تطلب مبلغ زي ده، بس جات لها خلاص هشوفه مع جوزي وادبرهولك. فقالت لجوزها ان هي معذوره في مبلغ وما رضتش تقول لاني لصديقتها. خدت الفلوس من جوزها، اتصلت بصديقتها قالت لها ان انا جهزت لك المبلغ. في نفس اللحظه اللي قفلت فيها التليفون ما كملتش نص ساعه صديقتها جت خدت منها الفلوس. صديقتها بعد ما خدت الفلوس تقريبا هيفت اسبوع او 10 ايام، والبنت دي طلبت من جوزها ان هي عايزه تعمل ساحه نسائيه، يعني مكان واسع كده في الفيلا بتاعتها من بره في الجنينة تقعد فيه الستات. جوزها قال لها مفيش مشاكل براحتك. آه فجابت النجارين وبتوع الأساسات. فبتوع الأساسات عملوا الجزء اللي تحت الأرض بتاع الأسمنت، وعلى أساس إن هيكملوا بعد أسبوع. صديقتها راحت لها فبتقول لها انتي بتعملي ايه وكده. جات لها دي قاعة مخصوص كده للستات
نجيب فيها مثلا ليلة قرآن، نجيب فيها مثلا نقرا دين وكده. جات لها دي حاجة كويسة. طيب انا عايزة اشرب قهوة، فجيت لها خلاص هروح اعمل قهوة واجيلك نقعد هنا في الهوا الحلو. جيت لها ماشي. صديقتها راحت عند عمود معين كان متركب فيه الاسمنت والخشب، بحيث الناس اللي هتيجي تصب هترمي الاسمنت على طول من غير ما تحط خشب وحديد. فصديقتها كانت واقفة جنب العمود ده مكان معين، فلما جت صاحبتها عملت لها القهوة وجت لقيتها واقفة عند العمود ده، فاستغربت اشمعنى يعني عند العمود ده بالذات وانا سايباكي هنا. فصاحبتها بلجنت كده ومعرفتش تتكلم، ارتبكت وتوهت الموضوع، وعاملة ايه بنتك ومش عارفة ايه كويسة وكده والحمد لله، وخدوا قعدتهم ومشيت. جت بعد 4 أيام تم الصبة بتاعة العمدان، ومجرد ما خلصت صبة العمدان تاني يوم على طول حصلت حاجة غريبة جدا. هي جت زارتها صديقتها وقاعدة معاها، جوزها متعود ان هو لما تيجي صديقتها ما بيقعدش معاهم او بيوطي راسه ويقول سلام عليكم ويدخل. في المرة دي هي اتفاجئت صديقها جوزها دخل على هي وقاعدة هي وصديقتها، فسلم على صاحبتها وبيقول لها اهلا بيكي مرحب اتفضلي نورتيني، وبيضحك ويهزر معاها. هي اتفاجأت من الموقف. طب خليكي قاعدة ماشية ليه؟ خليكي. لا اصلي اهلي يستغيبوني ولازم امشي بسرعة لاني انا هنا من بدري. فبرضه هي مصدومة من معاملة جوزها، سكتت ما عملتش اي اهتمام للموضوع. فجأة تاني يوم على طول جاتها هي وجوزها وبنتها حمى شديدة جدا، يعني درجة الحرارة تكاد عدت 40 بكام شرطة. هي استحملت الحمى وتعالجت وجوزها كذلك وبنتها برضه، بس بنتها ما تحملتش الحمى وللأسف ماتت فيها. كانت حالة مدمرة جدا جدا. موت بنتها التانية زود عليها، وفضلت حابسة نفسها في الأوضة ومش راضية تطلع ومخلية الأوضة ضلمة، حتى جوزها مش طايقة إن هي تشوفها قدامها. جوزها يتكلم معاها يحاول يخرجها، تعالي طب ناكل برا، طب ما ينفعش كده حرام، أبدا مستحيل، هي خلاص وصلت معاه للنهاية. جوزها آخر ما زهق سابها تركها. بيجي من الوقت ده الغريب برضو معاه إن هو كان يروح الشغل ويرجع، لكن بعد موت بنته بيغيب بالأسبوع عن البيت، يغيب بال4 أيام 5 أيام. فهي مع الحزن بتاعها على بنتها وحبستها في الأوضة تكاد تكون اعتادت على غياب جوزها، مش فارقة معاها لأن خلاص صورة بنتها قدامها في كل لحظة. وفي يوم من الأيام برضو جوزها بايت برا، وصحيت الساعة 1 بالليل هي ونامت على الكنبة في أوضتها، لقيت الدنيا ضلمة جدا سودة. فسمعت صوت بكية أطفال، قامت تجري افتكرت إن هي بنتها. كل ما تجري تجري من هنا ومن هنا تسمع صوت بنتها بكية بتزيد بتزيد لحد ما لقيت البيت كله اسود، مفيش ولا لمبة في البيت والع، مفيش نور نهائي. استغربت للنور للضلمة اللي هي فيها، ازاي الخدم فين محدش سايب نور، مفيش حاجة. نزلت تجري وبعد ما نزلت من فوق لقيت الصوت بتاع بنتها اختفى. فراحت على الكوبس عشان تولع النور بتاع الفيلا، وهي وراح تحط ايدها على الكوبس لقيت ايد كبيرة وسودة اتحطت على ايديها ومنعتها تولع النور. بتبص وراها لقيت راجل طوله 2 متر، وشه زي وش الجرد بالظبط، كل نفس صورة الجرد بالظبط، وبيبص عليها ويضحك، وضخم لدرجة ان هي ممكن ما تكونش باينة بالنسبة له. صرخت صرخة شديدة جدا وراحت اغمى عليها وفاقت من النوم، لقيت نفسها نايمة في الحمام أعزكم الله. قامت تجري، طب أنا إيه جابني هنا، أنا كنت هولع النور. المهم فتحت باب الحمام وطلعت، وسمعت صوت خبط شديد في أوضتها فوق. طلعت تجري
فتحت الأوضة لقيت الخبط جاي من الأوضة اللي جنبيها، راحت الأوضة اللي جنبيها لقيت الخبط في الأوضة اللي جنبيها برضو. كل ما تفتح أوضة تلاقي الخبط في الأوضة اللي وراها. كانت هتتجن. وفجأة دخلت أوضة لقيت فيها بنتها قاعدة في الأرض وبتبكي. من شدة لهفتها إن دي بنتها وفاكرة إن هي ما ماتتش، جريت حضنتها وخدتها في حضنها وفضلت تحضن فيها متوحشاها. فمن شوقها ليها بتبص فيها لقيتها شبه الجرد، راحت صرخة شديدة ورمياها. المهم نزلت تحت لقيت البيت مليان عيال، وكل العيال الصغيرة دي شبه الجرود، والراجل ده اللي شبه الجرد بيبص عليها ويضحك. المهم فقالت أنا هروح أتوضى وأصلي. راحت الحمام فلقيت عنديها نزيف، بس النزيف ده ما كانش طبيعي، كان لونه اسود. خافت وتعبت وكانت حاسة بألم في الرحم، ألم شديد جدا، وكل شوية الألم بيزيد. قعدت راحت رنت على جوزها، قالت لها الحقني أنا تعبانة، تعالى وديني الدكتور. قال لها انتي تلاقيكي متوهمة، روحي، مش فاضي دلوقتي أنا ورايا شغل، اتصلي بأمك تيجي توديكي. وفعلا قفلت منه واتصلت بأمها. جاتها أمها على طول، خدتها رايحة توديها الدكتور. فبتفتح الباب الشقة الفيلا، من اول ما فتحت الباب لقيت الراجل الضخم ده اللي شبه الجرد متصدر قدامها على الباب، ما خلاهاش تخرج. راحت صرخت صرخة شديدة اغمى عليها. فأمها اتصلت بأخوها، واخوها جه خدها شالها وركبها العربية وجريوا بيها على المستشفى، إشاعات وتحاليل وكل حاجة. واتصل بجوزها قالوا ان احنا في المستشفى ومراتك تعبانه وكذا كذا، وحكوا له الوضع. فراح قبل ما تدخل تظهر التحاليل والاشاعات، فبيقول لها ما قلتيليش ليه، ما اتصلتيش بيا ليه؟ قالت له انا اتصلت بيك وانت قلت له روحي هاتي امك وهي بتبكي. انا اتصلت بيك وانت قلت لي مش فاضيلك، انت بتدلعي. قال لها ما حصلش، تليفوني ما رنش. قالت له لا حصل، وادي تليفوني. بتفتح تليفونها اتفاجئت ان هي فعلا ما اتصلتش بيه، حست نفسها اتجنت. جوزها وامها بيبصوا عليها بصت كأنها اتجنت من موت اولادها، بس مش عارفين اللي هي بيظهر لها قدامها. المهم الاشاعات والتحاليل ظهرت ان هي عندها ورم خبيث في الرحم ولازم تستأصله فورا. اللي قالوه الدكاترة هو اللي حصل فعلا، واستأصلت الرحم. حالتها النفسية زادت جدا، لا بيها جوزها اللي تارك البيت دايما، لا بيها بناتها اللي فقدتهم، وزادت عليهم العذاب عذابين لما شالت الرحم واتحرمت من الأمومة. رجعت البيت جثة هامدة، خلاص كل حاجة اتدمرت، مخها ده كان بيفكر على طول. فضلت كل يوم حالتها بتسوء عن الأول، حالتها بتسوء لدرجة ان هي وصلت ان هي العين بس المفتوحة والنفس بيتنفس، لا عارفة تتكلم ولا بتحرك ايديها ولا رجليها، جثة كده نايمة. فجوزها جه من بره قعد جنبيها بيقول لها انا عايزة اصارحك بحاجة. انا بصراحة اتجوزت من فترة قبل حالة بنتنا ما تتوفى، وانتي ما بقيتيش نافعاني دلوقتي، مش مهتمة بيا، مش راضية تطلع من الحالة اللي انت فيها، فانا مضطر اجيب مراتي تعيش هنا وتخدمني انا وانتي. طبعا هي ما فيش اي رد فعل منها نهائي، كأنها مكتفة نهائي، لا ايد ولا رجل ولا بج، بس مخها مستوعب كل كلمة جالها، وقلبها مكسر على 100 حتة، وسامع كل كلمة جالها، قلبها وعقلها بيفكر طب ازاي تتجوز عليا قبل بنتي ما تموت، طب ازاي، طب انا ايه اللي عملته، وبيتي اتدمر وحياتي اتدمرت، وعينيها تنزل في الدموع وعقلها يفكر بس بوجها ما بيتحركش. المهم سابها ومشي، نامت على الكنبة زي ما هي مجرد ما جوزها مشي، وما بينت لهوش اي رد فعل، لا حزن ولا فرح ولا اي كلمة. المهم هي نامت على الكنبة ما حستش بنفسها، وفجأة بيصحيها بيقول لها انا جبت مراتي عشان تتعرف عليكي. فتحت عينيها بتبص ورا جوزها،
لقيت صدمة عمرها اللي ما كانتش متخيلها أبدا. جوزها يتجوز عليها وصاحبتها تخونها وتتجوز جوزها، لأن صديقتها بعد ما بنتها توفت اختفت جدا، ما بقيتش تجيها زي ما كانت تجيها في بنتها الأولانية، وما بقيتش تسأل عليها ولا تدور عليها. فجوزها شالها وحطها على السرير نومها. شافت أسود أيام حياتها. كانت أعاذكم الله ما تقدرش تقوم وتروح الحمام، كانت تعملها على نفسها. وصاحبتها كانت تخش تأكلها مرة واحدة في اليوم وتمشي، لمجرد ان هي بس تقعد عايشة لكن ما تقومش. وكانت تسمع ضحك صاحبتها وهزارها وكلامها، وهو نزلها من اوضتها فوق وخلاها قعدت في الأوضة اللي تحت، وشال العفش بتاعها وحاجتها كلها من الأوضة وحط حاجة صاحبتها. وكانت أكبر صدمة عمرها إن صاحبتها تاخد منها جوزها وبيتها يتخرب بالشكل ده. بقيت تأكلها وتسيبها وتمشي، ولا بتسبحها ولا بتنظفها ولا بتكلمها ولا بأي حاجة نهائي. وجوزها ده ما بيدخلش خالص يشوفها عايزة ايه ولا مالها ولا حية ولا ميتة. شافت أسود أيام حياتها. وكان غير ده كله كانت الأوضة بتاعتها مليانة عيال شبه الجرود بتتنطط. والراجل اللي شبه الجرد الكبير ده كانش سايبها ابدا، كان قاعد معاها في الاوضه، والاوضه كانت ضلمه كحل، مفيش اي نوع من، يعني لدرجه ان لما تفتح عينها مش شايفه اي حاجه غير سهاره زي لمبه جايه من بعيد من بره الفيلا. عمود كبير ده فيه نور وعامل شعاع خفيف في الاوضه زي شعيرات. ودي الحاجه الوحيده اللي هي كانت تشوف منها. صديقتها بتدخل تشوفها بالجرف اللي هي فيه وما بتحركش. عاشت في العذاب ده لمدة أسبوعين. تلاقي الراجل اللي شبه الجرد قاعد وراها. ما بقتش تعمل أي رد فعل، زي اللي اعتادت على الأشكال اللي حواليها، وتسمع صوت بكية بنتها وتشوف العيال بتتنطط فوق رجليها. بس مجرد ما الفجر يقدم ما بتسمعش أي حاجة ولا بتشوف أي حاجة. جت فجأة أمها بترن عليها عشان تطمن عليها، مفيش رد نهائي. فخدت بعضها وقالت هروح أشوف بنتي، لي أسبوعين ما شفتهاش وكل ما نتصلوا بيها ما تردش. كانت جايبة معاها اخواتها الاتنين الولاد. فتحوا الباب فاتصدموا بصاحبتها، بيقولوا لها انت ايه اللي جابك هنا؟ قالت انا قاعده في بيت جوزي. فامها ام صاحبتها اتصدمت، فين بنتي؟ جات لها بنتك مفيش هنا. زجتها ودخلت تدور، وكانت شافت منظر عمرها ما تخيلته. شافت بنتها والسرير أعزكم الله مليان فضلات وريحتها فظيعة. والبنت شافت أمها ودموعها تنزل، وفجأة ما حستش بنفسها. قامت أمها مع بتبكي، خدتها وجريت بيها على الحمام، سبحتها ولبستها وشالتها هي واخواتها وجريوا بيها على المستشفى. راحت المستشفى، الدكتور قالهم عنديها التهابات في كل حتة في جسمها. قعدت في المستشفى تتعالج فترة كبيرة تقريبا أكتر من شهر وهي تتعالج، بس الكلام وحركة الإيد والرجل ومفيش، زي ما هي ما بتتحركش ولا بتتكلم. فكل التحاليل والإشاعات أثبتت طبيا مفيش أي حاجة، مفيش حاجة تثبت عدم حركة إيديها ورجليها. فأمها قالت خلاص يلا بينا على الشيخ، نجيبوا شيخ قرآن يقرأ لها. وفعلا خدوها وراحوا للشيخ، والشيخ فضل يعمل لها جلسات كل يوم جلسة. واكتشف ان هي بدأت مع الجلسات تتكلم، شوية بشوية بدأت تتكلم. المهم لما بدأت تتكلم بس ما بتتكلمش طبيعي، بتكسر في الكلام، يعني كلمة تطلع وتستنى، كلمة تطلع وتستنى. فمن كلامها فهموا ان هي كانت كل يوم بتشوف كابوس. الكابوس ده ان جوزها بيروح يقف جنب عمود، وهو العمود اللي شافت صاحبتها واقفة جنبه، وبتطلع كمية عجارب سودة وتعابين سودة من تحت العمود تكاد تاكل الكرة الأرضية دي كلها من شدة هجومها وخروجها من العمود. الشيخ قالها انتي معمول لك عمل سحر اسود، والسحر ده يا اما تحت العمود يا اما جوه العمود.
راحوا اخواتها قالوا خلاص احنا هنروح لجوزها ونحكي له. فعلا راحوا لجوزها وحكوا له، وسمع كلمة شيخ وفضل يهيج ويصور ويزعج ويشتم ألفاظ وحشة وطردهم من البيت. راح ايه مشوا، قالوا لا ده مش هينفع، احنا حالة اختنا بالسوء، طب احنا نجيبوه يشوفها يمكن قلبه يحن. راحوا له قالوا له تعالى اختنا حالتها تعبانة وما بتتحركش، والشيخ قال معمول لها سحر ولازم نشيل العمود ده. فضل يشتم فيهم ألفاظ وحشة ومش كويس. فقالوا لا ده احنا مش هينفع معانا الحال ده. راحوا مسكينة ومكتفينة. فضل أول ما سمع قولت تعالى هناخدوك معانا غصب عنيك للشيخ، فضل يصرخ ويعيط ويشد في جسمه وفي هدومه زي الواحد اللي بيتعذب. قالوا لا ده الواد ده مش طبيعي، احنا هناخدوه ونمشوا بيه. خدوه كتفوه وخدوه غصب عنا ودخلوه للشيخ. وأول ما شاف الشيخ فضل يضرب في وشه ويضرب في جسمه ويقطع في هدومه ويوقع في الأرض ويخبط في الأرض. وهي بالمثل هي كانت زيه في نفس الحالة. فضل الشيخ يجرى عليهم يجرى عليهم يجرى، فمن كتر الصراخ هما الاتنين اغمى عليهم. راحوا اخواتها اتصلوا بأبوه واخواتها، قالوا لهم تعالوا شوفوا ابنكم حصل كذا كذا. من اول ما دخلوا شافوا ابنهم وفي الحالة دي قالوا لا احنا لازم نشوف زي الشيخ ما قال نشيل العمود. راحوا يشيلوا العمود وجابوا الكشيك عشان يشيلوا العمود، واتفاجئوا ان مراته اللي في البيت فضلت تصرخ وتشتم فيهم وعايزة تطردهم من البيت. فراح أبوه قالها انت اللي تطلع من البيت، البيت ده باسمي مش باسم جوزك، وطردها من البيت. وفعلا أول ما شافتهم رايحين يشيلوا العمود خدت بعضها وطلعت تجري على بيت أهلها. فضلوا يكسروا في العمود حتة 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 لحد ما وصلوا للقاع بتاع بين الصبة اللي تحت والعمود من فوق، ولقيوا صندوق اسود. فتحوا الصندوق لقيوا شعر، ولقيوا صورة أختهم وجوزها، ولقيوا حتة من هدومها وشوية ورق مكتوبين زي السحر وحاجات تانية جنبيهم. خدوا الصندوق وراحوا للشيخ، ومن أول ما اتفتح الصندوق قامت هي وجوزها يصرخوا وفضل يجرى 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 لحد ما فقد لحد ما وقف السحر. طبعا هو وقف السحر بس هو لسه ما طلعش منهم، لان بياخدوا كل يومين جلسة كل يومين 3 جلسة. فالجلسات معاهم لان خلاص هما جسمهم حسينة بياكل فيهم من شدة التعب. فاول ما فاق من النوم في ايه اللي حصل، قالوا له حصل كذا كذا كذا. وهي قامت وقفت على رجليها واتكلمت، قالت له انا شفت صاحبتي كانت واقفة عند العمود ده قبل ما يتبني، ولما بنكلمها اتلخبطت، ولما شافت الصورة اللي في الصندوق قالت ايوه انا وصاحبتي كنا نتفرجوا على الالبوم وسبتها ورحت لبنتي وما نعرفش ان هي خدت الصورة دي. عرفوا ان صديقتها هي اللي عملت العمل. فجوزها مجرد ما عرف الكلام ده وعرف ان هي مش بس سحرة لمراته، دي سحرة له وهو كمان. ف طلقها على طول. مجرد تاني يوم تالت يوم راح بعتلها ورقتها طلقها. الأشباح اللي كانت تشوفها قدامها تغيب تظهر لها من وقت للتاني. فجوزها حس نفسه تعبان مش قادر يتحرك لأن لسه تأثير العمل فيه. وكمان مراته اللي التانية صاحبتها اكتشف لما خدوا الشيخ معاهم البيت، لما بدأت حالتهم تتحسن ويرجعوا بيتهم تاني، اكتشفت ان بتسمع خبط وكسير في البيت في كل مكان. فجابوا الشيخ فقال لهم في سحر معمول بمية مرشوش في اوضه البنت الصغيره، بناتك اللي توفوا، ان كل شويه تسمع صوت بكيت بناتك في الاوضه. وفعلا جابوا الشيخ وفك العمل التاني اللي في اوضه النوم الاطفال، وفضل يجرى لهم، وبيجي بدل ما يعمل لهم الجلسات عنده بيجي يعملها في البيت عشان يفك السحر اللي في البيت. واكتشف بعديها ان صاحبتها للأسف طلعت حامل. فهو هو زعل لأنه ما كانش عايز يخلف منها أصلا بعد اللي هي عملته.
بس هو جالي الحمد لله، وما بقاش يسأل فيها ولا يدور عليها اصلا لانه هو كرهها. عاش هو ومراته وخدوا فترة كبيرة جدا عشان يفكوا السحر مع الجلسات وقراءة القرآن وبيشغل القرآن في البيت والبخور. وبدأت حياتها الطبيعية ترجع زي ما هي، وبدأ يروح شغلها، وهي كملت الساحة بتاعت النساء اللي كانت عايزة تعملها، وبدأت فيها تجيب النساء لقراءة القرآن والوعظ والإرشاد وتحفيظ القرآن. عدت الشهور والأيام وهما ما كانش بيسأل على طليقته. وفجأة هي كان عندها مرض وحش، محدش عارف المرض ده ايه، اللي هي صديقتها يعني آه، كشفت إشاعات وتحاليل، محدش اكتشف ايه المرض اللي عندها أصلا. مجرد ما ولدت الطفل من هنا وجابت ولد، نفس اليوم في نفس الساعة ماتت. الدكاترة حاولوا في شهور حملها يكتشفوا ايه المرض اللي عنديها ده وسبب ايه. يعني ما عرفش هو مرض نادر ولا اعمالها السوداء والسحر اللي عملته اتجلب عليها بسحر تاني، ما عرفش. المهم ان هي الدكاترة حاولت بقدر الامكان تكتشف ايه المرض ده، محدش عارفه. مجرد ما ولدت الولد هي ماتت على طول، ما لحقتش حتى تشوف ابنها. مراته هو لما قالوله ان مراتك ولدت، طليقتك ولدت وجابت ولد وماتت، مراته ما حزنتش عليها، ومش من حقها ان هي تحزن عليها اصلا، بس هي فضلت تبكي لان حست ان هي بعد العذاب اللي شافته ده كله ان ربنا عوضها، لان هي قلنا في الاول ان هي شالت الرحم، فكانت صعب ان هي تخلف. فحست ان دي رسالة ربنا بعتها لها يعوضها عن اللي هي شافتها في حياتها كلها. وفعلا هو راح خد الولد من المستشفى، لان اهل طليقته رفضوا ان هم يربوا لها الولد، بالاكتر لان هم عرفوا اللي بنتهم عملته، وكانوا دايما مقاطعينها وما بيكلموهاش كويس، وما تخيلوش ابدا ان هي ممكن تعمل كده. حتى امها ما تخيلتش ان بنتها تعمل عمل لصاحبتها اللي كانت دايما من يوم ما وعيوا على الدنيا وهما ما بيفرقوش بعض. ومحدش مليان في قلبه من الحقد والغل ده والحسد ان هي مستكترة صاحبتها تكون مبسوطة ومرتاحة في بيت جوزها. طمعت في جوز في صاحبتها علشان الفلوس والراحة والغيرة. يعني كانت دايما تفكر دي معاها فلوس كتير ولفت العالم وبيجيب لها ماركات وبيحبها وما بيستغناش عنها وبتخلف كمان. فكانت الغيرة والحسد والحقد كله دمرها من كل ناحية. فعلا مجرد ما خد الولد وراح لها، هي كان جاي لها ان انا هروح اجيبه، بس هي كانت خايفة لما تحبوش، خايفة لا يفكرها بصديقتها واللي عملتها فيها. فراح المستشفى، خد الولد وراح لمراته. فمجرد ما بيديهولها كده فضلت تبكي تبكي بكية بفرحة، نسيت خلاص صاحبتها ونسيت اللي عملتها فيها. افتكرت حاجة واحدة بس، ان هي العذاب اللي شافتها ده كله ربنا عوضها بطفل بعد بناتها اللي ماتوا، وعوضها بالصحة. لأن هي كانت خلاص، يعني هي كل ما تفتكر نفسها ما بتتحركش، ما بتقومش، ما بتتكلمش، كانت مش قادرة تستوعب اللي هي كانت فيه. بتحس نفسها كده عايزة تبكي وبس، علشان عرفت قيمة الصحة، وعرفت ان هي ترضى بقضاء ربنا سبحانه وتعالى، سواء بالعمل والسحر، سواء بإرادة، وهي طبعا إرادة ربنا، لأن لو السحر البنت ليها عمر وتعمل لها السحر أكيد ربنا هيديها عمرها زي ما هو. فهي غلطت ان هي أهملت في جوزها واستسلمت للحزن، كانت هي برضو السبب في ان ده كله يحصل لها. وخدت الولد في حضنها، فرحت بيه جدا جدا، ما كانتش مصدقة. سمته اسم أحمد. ربته وكبرته وعلمته على الدين،
كبر وعدت معاها السنين، أصبح الولد عنده 5 سنين، بدأت تحفظه في القرآن الكريم، وما حدش ذكر قدامه أبدا أبدا. وخدوا عهد عن نفسهم ان هم ما يذكروش اسم صاحبتها ده ابدا، وان خلاص ان هي دي امه. وفي نفس الوقت هو كتب الولد بشهادة الميلاد باسمها هي، اثبات قانوني ان هو ابنها. وربته، حفظته القرآن، بدأت معاه في القرآن الكريم، دخلته مدرسة، نسيت كل حاجة حصلت لها في حياتها. عدت بيها السنين والأيام والشهور، وكانت بتعمل خيرات كتير جدا، كانت بتتبرع بصدقات كتير وبفلوس كتير. كان جوزها كل ما يديها فلوس كانت تطلع صدقة وتطلع لله، وعملت عملت خيمة كبيرة برا الفيلا بتاعتها للفقراء. وكانت مائدة كبيرة طول السنة بيتعمل فيها الأكل ما بيبطلش. كان يجوا دايما الفقراء ياكلوا فيها ويشربوا، وكانوا دايما يدعوا لها ويدعوا لجوزها ويدعوا لابنها. وكانت فرحانة جدا بالعمل الخير اللي بتعمله، وفرحانة بالولد اللي بيكبر قدامها وهو ابنها، وحست ان هو حتة منها. وكبر الولد وبيقول لها طبعا يا ماما، وما يعرفش قصة أمه اللي راحت دي أبدا. وأتمنى إن تكون القصة عجبتكم، وأتمنى إن يكون فيها وعظ كبير، إن الواحدة ما تطلعش أسرار حياتها. هي طبعا بطلت بعد اللي حصل إن هي تستخدم أي وسيلة تواصل اجتماعي. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله.